ازاي قدرت ان انا اقلل السكر من 3 معالق ونص لنص معلقه بس. السلام عليكم، ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ معاكم محمد الهواري. عارف ان انا ما صورتش لاكتر من شهر، وده كان بسبب شهر رمضان ما كانش الواحد فيه طاقه ان هو يقدر يصور. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا. المعلومات اللي انت تعرفها النهارده حرفيا معلومات يدفع فيها كنوز، كنز. المعلومات دي كنوز، حرفيا كنوز مدفونه في اعماق الارض. خليك مركز معايا، ان شاء الله الفيديو ده هينور لك حاجات كتير جدا في حياتك، وهيخليك تفكر بطريقه احسن، وهيخلي عندك قوه عقليه، هتزود عندك القوه العقليه. خلينا نبدا. لازم تعرف ان انت كانسان زي ما انت مكون من مكونات وحاجات ماديه، في عندك ايدين ورجلين وعينين وقلب ومخ وكلام من ده، فانت برضو مكون من مكونات معنويه. ولازم تعرف ان انت عندك عقل وعندك نفس. المعلومه دي لازم تحطها في بالك، انت مش واحد جواك، فانت لازم تعرف ان عندك عقل وعندك نفس. النفس ربنا ذمها في الغالب، ربنا ذمها في القرآن، قال بل سولت لكم انفسكم امرا فسولت له نفسه قتل اخيه فقتله ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. والمعروف ان في نفس مطمئنه وفي نفس لوامه، وده حاجه كويسه وده خير، ولكن قليله. ليه قليله؟ لان الا اداه استثناء، واللي بعديها دايما اقل. ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي، وغالبا المستثنى بيبقى اقل من المستثنى منه. لما اقول لك مثلا الفصل كله كويس الا احمد، فده معناه احمد الاقليه. فلازم تعرف المعلومه دي، ان النفس غالبيتها بتسول وبتؤمر بالسوء. وكمان في احد تفسير الايه دي انه ان النفس امرته بالسوء الا ما رحم ربي، ولكن ده قول قليل، ان سيدنا يوسف ولا الكلام ده مش امراه العزيز. تاني حاجه العقل، ربنا ذم عدم استخدام العقل في القران. افلا تعقلون افلا تتفكرون افلا تبصرون وقلوب لا يفقهون بها. فلازم ان انت تستخدم عقلك. فلازم تعرف ان انت عندك ارادتين، مش اراده واحده. ممكن الفعل اللي يصدر منك ده يصدر من اراده تقوى على اراده. ممكن العقل يقوى على النفس فتعمل الحاجه دي، ممكن النفس تقوى على العقل فتعمل الحاجه دي، او ممكن الاثنين يتفقوا مع بعض وتعمل الحاجه دي. فالفعل اللي انت بتعمله ممكن ما يكونش صادر عن اراده واحده بس. وهذا تشبيه للموضوع، تشبيه مش مثال. مثلا انا دلوقتي شايفك، انت دلوقتي قدامي، وطبعا انا مش شايفك، انا شايف الكاميرا، ولكن خلينا نفترض ان انا شايفك دلوقتي. فانا شايفك صوره واحده ولكن بعينين اثنين. قد تقوى العين اليمين على العين الشمال، وقد تقوى العين الشمال على العين اليمين، ولكن في النهايه وصلت لي صوره واحده. مثال بقى على الكلام ده كله، مثلا واحد رايح يقتل او رايح يعمل حاجه وحشه، وانت وقفته وقلت له هل انت بتعمل ده غلط ولا صح؟ هيجاوب عليك يقول لك غلط. طب ايه الحاجه اللي جاوبت عليك وايه الحاجه اللي سيئاه؟ اللي جاوب عليك هو عقله، واللي سيئاه هي نفسه غلبته. مثلا واحد صلاه الفجر بتاذن وهو بينام، فانت بتقول له قوم صلي الفجر، بيقول لك مثلا مش قادر، فانت بتقول له الكلام ده صح ولا غلط؟ فهيرد عليك ويقول لك غلط. ايه اللي جاوبك وايه اللي جره ان هو ينام؟ اللي جاوبك هو عقله، واللي ساقه للنوم هو نفسه. فلما تفهم ان انت جواك مش شخص واحد، هتتضح قدامك حاجات كتيره جدا. فده يودينا لاول حاجه، الهنت الاولاني اللي اديته في اول الفيديو، ان انا ازاي قدرت ان انا اقلل السكر من 3 معالق لنص معلقه. وده بدا بالتدريج، واحده واحده. يمكن اخذ مني سنه، 9 شهور، 10 شهور، حاجه زي كده، بس خدته على مدار شهور عشان اوصل لنص معلقه، واحس نفس الاحساس اللي كنت لما بدوقه ب3 معالق ونص او 4 لنص معلقه سكر، هو نفس الاحساس. فالموضوع ده اخدته واحده واحده. كل اسبوع كنت بقلل نص معلقه سكر او ربع معلقه سكر، ولو لقيت ان انا مش قادر حرفيا ان انا اقلل سكر اكتر من كده، ممكن افضل اسبوعين على نفس المستوى اللي انا مقلله من السكر. فبما ان الطريق طويل وانت محتاج تخلي نفسك واحده واحده تتاقلم على حاجه جديده، فالمفروض تاخدها واحده واحده. والنفس دي زي الخيل، والعقل هو الخيال، فانت بتسايسها واحده واحده. لو خدتها مره واحده وقللت سكر مره واحده، هتنفر، هتعمل اللي هي عايزاه في الاخر، وهتحط السكر. زي مثلا مثال، انت دلوقتي لما بتيجي تقول انا هسهر واطبق يومين، ممكن تسهر اليوم الاولاني، اليوم الثاني نفسك تغلبك وتنام هي. ليه؟ لان مش مقدرتها ان هي تقعد يومين. فالموضوع مع النفس المفروض تاخده واحده واحده. ولو انت نفرتها في حاجه، يعني انت لو نفرت نفسك من حاجه معينه، هتعمل اللي هي عايزاه في الاخر. فلازم تاخدها واحده واحده وتسايسها، واسمها مسايسه واحده واحده. حتى في الحرب انت بتسايس واحده واحده، فتسايسها واحده واحده، وتحاول ان انت تاخدها للحاجه اللي انت عايزها، تمام، واحده واحده. وبرضه في نفس الوقت تديها كومبلمنت، كلام جميل، كلام حلو. كل الامور دي من امور مسايسه النفس. وامور مسايسه النفس دي اصلا امر واسع جدا، هنتكلم ممكن عنه في فيديو مخصص ليه هو لوحده. تاني حاجه مساله التفكير والوسوسه، يمكن ده اصل والكور بتاع الفيديو ده، اللي هو نتكلم اللي هو التفكير والوسوسه. هل انت بتفكر ولا بتوسوس؟ المفروض بعد اللي سمعته ده كله تبقى فهمت انا قصدي ايه، انا عايز اوصل لك ايه من الكلام اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده ده. هل انت بتفكر دلوقتي ولا بتوسوس؟ ده يعتمد على ايه؟ يعتمد على انهي اراده هي اللي شغاله دلوقتي. هل نفسك مطمئنه وبتفكر بعقل، هنا ده تفكير، وطبعا التفكير ليه حدود، طبعا حدود الشرع والكلام من ده، وبعد كده انت بتفكر، ولا نفسك خايفه فبتفكر؟ هنا لما تفهم الحته دي هتعرف تفرق بين التفكير والوسوسه. هل نفسك هي اللي عايزه تفكر؟
هي المهتميه وخايفه وعايز تفكر، ولا عقلك بتفكر بعقلك ونفسك مطمئنه؟ الموضوع ده، المعلومه دي حرفيا هتنور لك حاجات كتيره جدا. لان في ناس كتيره ممكن تفتكر ان هي بتفكر وبتعمل وهي بتوسوس. ليه؟ وسوسه من ناحيه ان هو في خوف من نفسه، في اهتمام من نفسه بمساله معينه، بموضوع معين، فده يخليك تقطر عقلك. النفس تقطر عقلك لدرجه ان هي ممكن تقطر عقلك كله على بعضه، تمام، وتبقى مجنون. ما هو مفيش عقل، واعمل عقل، والعقل بقى مش هو المسيطر كده، تبقى انت مجنون. ولو نفسك اهتمت بحاجه وذهنك انشغل بحاجه واحده بس، فده هيؤدي للضرر، مش هيؤدي للنفع اطلاقا. لان الوقت ده مش وقت تفكير، الوقت ده وقت ان انت بس ترفه عن نفسك، تطمنها، تعمل لها، لو عرفت انك تسيطر عليها وتطمنها وتفكر بعقل، او انك تسيب الموضوع كله دلوقتي وتفكر فيه بعدين. انت ممكن دلوقتي واحد يقول لك ما تفكرش. طب ما افكرش ازاي؟ ما انا عندي عقل المفروض افكر بيه. ما تفكرش في الوقت ده، لان الوقت ده ما ينفعش تفكر بيه، لان العقل ده عباره عن ميزان، والعقل ده ميزان وقاعدته النفس. فلو اضطربت قاعده الميزان، كنت قلت الكلام ده قبل كده بس مسحت الفيديو وقلت فيه الكلام ده، فلو اضطربت قاعده الميزان هيختل الميزان. حتى لو انت عملت الموضوع ده بمثال مادي، لو انت جبت ميزان دلوقتي وحاولت ان انت، لو انت جبت ميزان دلوقتي وحطيت مثلا هنا طماطم او كذا وحطيت الميزان وجربت تهز الميزان، هل هتوصل لنتيجه؟ عمرك ما هتوصل لنتيجه، كل النتائج هتبقى غلط. فلما نفسك هي اللي تاخد الليد او القياده ان هي عايزه تفكر وتقطر جزء من عقلك، تمام، ساعتها ما تفكرش. لان انت لو كملت هتلاقي دماغك اتدوشت. وده الفرق ليه ساعات، وده كانت معلومه حرفيا مهمه جدا بالنسبه لي، ليه ساعات انت لما تفكر دماغك بتتدوش، وليه ساعتها دماغك ساعتها ما تفكر بتوصل لمعلومه. ايه سر دوشه الدماغ دي؟ ليه دماغك بتتدوش؟ ما بتكلمش على الاجهاد العقلي، ما بتكلمش على الاجهاد العقلي انك ممكن بتفكر فممكن تصدع، ممكن تجهد شويه، ما بتكلمش على الحته دي، بتكلم ان دماغك تتدوش، نويزز زي ما بيقولوا، وان دماغك تتدوش كلها نويزز. السر هنا فين؟ السر هنا ان نفسك هي اللي دخلت على عقلك، مش تفكير منطقي. اجين هو مش تفكير منطقي، نفسك هي اللي عايزه تفكر لان هي خايفه، وممكن تطلع في الاخر بتفكير غير منطقي اطلاقا. انما لما تهدي النفس وتخلي المعلومه تاخد دورتها بدون اي تدخل من النفس اطلاقا، فده هيخليك توصل لنتيجه الى حد ما صحيحه. انا عارف ان هذا فيديو النهارده ممكن يطول شويه، ولكن في حرفيا معلومات جدا قيمه، ولسه انا هقول معلومات اقيم من كده قدام، فخليك معايا، خليك معايا، اصبر، ما تسرعش، لان المعلومات اللي هقولها ان شاء الله هتفيدك وهتنور لك حاجات كتيره جدا في حياتك. والحلو جدا في الموضوع ده انه في دليل. عارف انت ممكن تقول الكلام ده من هنا لبكره، هيفضل في شك ولو نسبه 1%، ولكن لما يكون في دليل من القران اللي هو ذلك الكتاب لا ريب فيه، لما ربنا هو اللي يقول لك ما تفكرش، ساعتها خلاص اسمع الكلام، ساعتها مفيش شك اصلا. ذلك الكتاب لا ريب فيه، اي حاجه، اي معلومه، اي علم في الدنيا ده يقبل الشك، ممكن يتغير قدام، حاجات كتيره جدا. فانا لما عرفت المعلومه دي ولقيت دليل، ده يعني زي قوه ان انت صعب حد يشكك في معلومه زي كده غير لو جه في اصل الدين. فالدليل من القران في سوره القصص لما ام موسى، واصبح فؤاد ام موسى فارغه، اصبح فؤادها فارغ، عقلها فارغ، ما فيهوش بس، ومعنى فارغ هنا ان هو مش فارغ يعني ما فيهوش حاجه، ولكن عقلها فارغ ما فيهوش غير سيدنا موسى بس، وخايفه عليه ونفسها مهتميه بيه، وشغلت ذهنها كله بسيدنا موسى ان هي عايزه تنقذه. ازاي تنقذه؟ شوف بقى اللي بعد الايه دي ايه، المفروض هي بالضريب، لان فرعون عايز يقتل كل الاطفال الصغيره، وانتم عارفين طبعا القصه. اللي هيحصل كان العكس، وان كان المفروض تخبيه، وان كادت لتبدي به، واصبح فؤاد ام موسى فارغه وان كادت لتبدي به، كانت تظهره. شوف بقى اقوى علاج للاضطرابات النفسيه، واقوى علاج ومهدئ للنفس هو الايمان. وان كادت لتبدي به لولا ان ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. الايمان اقوى حاجه تهدي النفس، اقوى حاجه تهدي النفس هو الايمان. وده مش كلامي، ده كلام الله. حرفيا المعلومه دي لما ظهرت لي وبانت لي، حرفيا يا الله نورت حاجات كتيره جدا. تخيل انت تبقى ماشي مش فاهم نفسك، لما تتضح لك بعض الامور وبعض الهنتات الخفيفه دي، حرفيا I was shocked. انا كنت مصدوم حرفيا، انا كنت هدمع لما عرفت المعلومه دي. بس فاقوى حاجه تتغلب عليها على نفسك هو قوه الايمان. الايمان ممكن يغير حاجات يمكن في طبعك الاصل من جوه خالص، يعني الايمان ممكن يغير حاجات من جواك دفينه في نفسك، ممكن يغيرها الايمان. فاقوى حاجه عليه الايمان. واحد الحاجات اللي كنت بسمعها فيديوهات اللي يقول لك انه، وسمعت كتير من اليوتيوبر كمان يقول لك انا كنت في اكتئاب والصلاه ما عالجتليش حاجه، وكان اهله يقولوا روح صلي والكلام ده، فيقول لي الصلاه ما عالجتليش حاجه. وكذا واحد يقول لك مثلا واحد عنده وساوس في الصلاه او وساوس قهريه او الكلام من ده، فبيزود في الركعات او الكلام من ده، فالصلاه مش هتعالج. قال له الصلاه ملهاش دعوه. والكلام ده حرفيا نرفزني يا راجل. ازاي الصلاه ملهاش دعوه؟ ده هي الاساس. الصلاه
والعبادات ده هي الاساس واقوى واول حاجه في ان هي تزود ايمانك وتخليك تتغلب على الحاجه دي. ولكن في هنا حاجه مهمه جدا لازم اوضحها، انه لازم تاخد بالاسباب العقليه زي ما بتاخد بالاسباب الشرعيه. ايوه الاسباب الايمانيه والشرعيه اقوى حاجه، ودي اقوى حاجه على النفس واقوى حاجه تثبتك في الحياه. تاني حاجه الاسباب العقليه، لان الرسول اخذ بالاسباب العقليه. ولكن هي اي صلاه، هل انت مثلا بتصلي تقول الله اكبر بس الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، هل انت بتتمعن في معنى الكلام، وهل عمل قلبك معاه موجود، ولا مجرد انت بتصلي كده؟ فمهم جدا ايه نوع الصلاه اللي انت بتصليها، ايه نوع الصلاه اللي انت بتصليها، كيفيه صلاتك بتصليها ازاي، هل في حضور قلب ولا مفيش حضور قلب، كله ده مؤثر جدا. فدلوقتي انت تسالني سؤال مهم جدا، السؤال ده ازاي انا اقوي ايماني؟ ودي حاجه مهمه جدا. الايمان عشان تقوي ايمانك لازم تعمل حاجتين. اول حاجه لازم تزود طاعات، وتحت الطاعات دي في شرط، لازم يبقى عمل القلب، لازم يبقى عمل القلب ده، عمل القلب ده تحط عليه 100 خط تحتيه. لازم تعمل العباده وانت حرفيا بتشعر بيها، بتحس بيها، بتفكر، عمل قلبك ومشاعرك كلها مع السوره اللي انت بتقراها، مع الذكر اللي انت بتقوله، مع قراءه القران، كله ده بيساعد على ان ايمانك يزيد. الاسباب الشرعيه من الاستعاذه بالله من الشيطان الرجيم، من طلب العون من ربنا، من ان انت تقرا قران، من ان انت تصلي، من ان انت تقول اذكار، كله ده اقوى حاجه لو انت بتعملها بعمل قلب. دي حاجه تزودك الايمان. تاني حاجه ودي مهمه برضو، ان انت تقلل المعاصي على قد ما تقدر. لان انت لو عملت طاعه وعملتها بكل الشروط دي بعمل القلب وكل ده، بس عملت معصيه بعديها، ده انت شلت اللي انت عملته. يعني شلت اللي انت عملته، دخلت ايمان وبعد كده عملت معصيه فشلت الايمان تاني. فلازم تقوي ايمانك واحده واحده. تاني حاجه القوه العقليه، الاخذ بالاسباب العقليه، تاخد بكل الاسباب الشرعيه المتاحه ليك وهي الاقوى. تاني حاجه تاخد بالاسباب العقليه، لازم تاخد بالاسباب العقليه. الرسول نفسه اخذ بالاسباب العقليه. يعني وحشي لما قتل حمزه عم الرسول صلى الله عليه وسلم واسلم بعدين، لما جاء الرسول واسلم، الرسول قال له ان استطعت الا تريني وجهك لا تريني وجهك. معنى الكلام يعني لو انت قدرت ان انت ما تورينيش وشك ما توريهونيش. ليه؟ عشان ما يحصلش اضطراب في النفس. تخيل ان واحد قتل حد من عيلتك وفتح بطنه والكلام من ده والمنظر، تخيل بس انت معايا المنظر. هل الشخص ده لو انت عملت معه صلح بعدين حتى او صالحته او عفيت عنه، هل هتبقى عايز انك تشوفه؟ اكيد لو شفتك ليه ممكن تحزنك، ممكن تسبب لك اضطراب في نفسك. فالرسول اللي هو اذكى النفوس، اخذ بالاسباب العقليه. السيده عائشه كانت في الصلاه بتاعتها كانت بتلف خاتم عشان تعرف هي صلت كام ركعه. ممكن انت تاخد بالاسباب العقليه ان انت تبقى تخلي حد يقودك في الصلاه، ما تبقاش انت اللي بتصلي لوحدك. اسباب عقليه كتيره، فانت تاخد بالاسباب الايمانيه وممكن تروح لمعالج نفسي موثوق فيه، وتحت موثوق فيه ده تحط 100 مليون خط، لان اغلب المكان ده مليان نصابين كتير. من حسن التوكل على الله انك تاخد بكل الاسباب. الرسول اخذ بالاسباب الشرعيه والعقليه. في الحرب مثلا كان اهم حاجه في الحرب القوه، انك تقوي ايمانك. طبعا قوه الايمان ده ليها فيها اثر كبير جدا. ممكن انت تبقى قوي وتعرف تحارب والكلام ده، ولكن ممكن تخاف، ممكن رجلك تتهز في الحرب. ولكن قوه الايمان دي بتديك قوه وثبات. حتى في بعض الايات معناها مش فاكر الايه كنصا، ولكن معنى الايه انه كانوا في الاول لما بيجوا يحاربوا كان ال100 بيقتلوا 1000، كان واحد ب10، ولكن بعديها علم الله في قلوبكم ضعفا فبقى ال1000 ب2000، بقى الواحد ب2. فقوه الايمان دي من احد الحاجات اللي ممكن تشتغل عليها في الاول، مثلا لو في حرب او كلام من ده. تاني حاجه تاخد بالاسباب العقليه، ان ربنا كمان هو اللي قال لك خد بالاسباب العقليه. واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ورباط خيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. انك تاخد بكل الاسباب. الشورى سياسه، يعني حتى في معركه بدر ان هو قفلنا على المشركين مثلا مصادر الميه منهم والكلام من ده، فانت تاخد بكل الاسباب الشرعيه من المشوره ومن مسائل، وانك تسال الناس الاعقل منك واللي عندهم معلومات ومعرفه، فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. فانك تاخد بكل الاسباب. في احد الحديث الرسول بيقول لك لو انت لما تغضب معنى الحديث اللي مش حافظ النص، انك تستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. طب انت ممكن تقول دلوقتي انا استعذت وبرضه لسه غضبان، ما انت ما خدتش بالسبب. انت المفروض اول حاجه تستعيذ بالله بيقين، ولو كل ما تستعيذ بيقين اكتر وتستحضر المعاني ده هيخليه في ايمان وهيبقى في اثر اكبر. ولكن برضه تاخد بالاسباب العقليه. لو كنت قال لك حتى لو كنت قايم اقعد، لو انت قاعد قوم، لو انت روح اتوضى، بحيث انك تشغل عقلك. ما ينفعش تقول دلوقتي مثلا انا دلوقتي مثلا في وساوس والكلام من ده واعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما زلت بتفكر. ما انت سلوكك غلط. السلوك اللي انت اتخذته المفروض تصديقا للي انت عملته بعد الاستعانه بالله انك تاخد بالسبب، لان دي سنه كونيه في الحياه، لازم تاخد بالسبب. ما ينفعش تقول والله انا عليا امتحان فانا هصلي وخلاص على كده. تصلي وتاخد بالاسباب اللي تثبتك وتديك يقين وتطمنك، وفي نفس الوقت تذاكر وتاخد باسباب المذاكره. فمهم جدا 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 انك تاخد بكل الاسباب
اللي حواليك. تاخد بكل الاسباب، تعتمد على الله الاول، وتاخد بالاسباب الشرعيه والاسباب العقليه. فمن اهم الحاجات انت المفروض تاخدها ان انت تفهم نفسك. من اهم الحاجات انك تفهم نفسك. وازاي هفهمها؟ ببعض العلم اللي انا قلته لك من شويه، انك لازم تعرف ان انت عندك ارادتين، انت مش واحد. وبالقراءه، بس تحت القراءه او بند القراءه، انا كنت عملت فيديو قبل كده على القراءه ولكن حذفته، كان ان شاء الله ممكن اعمل قدام قراءه وازاي ان انت تقرا، وتقرا لمين وتقرا ازاي. يعني ممكن انت تقرا لواحد ويخليك تشرك بالله، ممكن تقرا لواحد ويخليك ترتكب موبقات. فمهم جدا تختار مين الشخص اللي هتقرا له، او ايه الحاجه اللي انت تقرا لها، علشان ما يخشلكش شبهه وبعد كده تندم بعدين وتاخد وقت منك عشان تتخلص من الشبهه دي. فلازم تفهم نفسك وتراقبها وتشوف والله ليه حصل كده والله ليه حسيت بالشعور ده في الوقت ده، ليه طيب مثلا انا نفسي اتضربت هنا ليه كذا، وتبدا تراقبها وتبدا انت تراقب نفسك واحده واحده، تبدا تفهمها. ولازم عشان تسايس حاجه وتقومها لازم تفهم الحاجه دي. فربنا امرك انك تزكي نفسك، قد افلح من زكاها. فعشان تزكي نفسك لازم تفهم نفسك، لازم تعرف طباع نفسك، وده مش هيبلغ غير بالمراقبه. والله انا غضبت مثلا هنا، والله كذا والله كذا، فهتبدا تفهم ان انت ازاي تسايس نفسك. مهم جدا لازم تفهم نفسك. وانا مش عارف ليه القناه اخذت توجه نفسي، ولكن هي ان شاء الله ده هو فيديو واحد، ولكن بسبب ان انا قرات الكتاب ده حرفيا نور لي حاجات كتيره جدا عن نفسي وفي الحياه. عشان عملت الفيديو ده قلت افيدكم بالحاجه اللي انا استفدت بيها. وبرضه انا مش شيخ عشان ناس كتير ما تقولش ان انا شيخ ولا حاجه، ولكن هو الراجل كان بيستدل بحاجات من القران وكان بيستدل بحاجات من الرسول، فده تديك قوه ان انت تعرف ان الحاجه دي في دليل، الرسول عمل حاجه زي كده، السيده عائشه عملت كده. فده تديك قوه، يعني مش مجرد كلام، يعني هو مش مجرد كلام وبس، لان اي حاجه قابله للتشكيك، بس لما تعرف ان ليها دليل في السنه او ليها دليل في القران ده هيديها يعني قوه كبيره جدا، محدش يقدر يشكك لك في المعلومه دي. فانا مش معالج نفسي ولا انا دكتور، ولكن قرات كتاب فادني جدا فقلت افيدكم بيه، وان شاء الله هحاول اقرا كتاب تاني لان انا اكيد سهل عليه حاجات كتيره جدا. فان شاء الله في المستقبل ممكن لما اقراه تاني اعمل ريميك للفيديو. فما تنساش ان انت تشترك في القناه علشان توصلك كل الفيديوهات الجديده اللي احنا هنعملها، وان شاء الله نحاول ننزل باستمرار في الايام المقبله. فما تنساش انك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتكتب لنا رايك تحت في التعليقات. وانا عارف موضوع الفيديو ده طول، حرفيا طول جدا، ولكن بجد المعلومات اللي فيه انا فادتني جدا في حياتي، فحاولت ان انا اوصلها لكم بحيث ان هي تفيد اكبر عدد ممكن من الناس. بس واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلام.